بسرب بالليل على بيتي وإذ بسمع صوت عم يناديلي، صوت واطي كأنه حدا مخطوف نفسه. اطلعت هيك وهيك، كانت صدمة كبيرة. قال لي تذكرتني؟ أنا التمساح اللي كنت بنهر بيروت وقامت القيامة ضدي. كان لاطب هونيك كومة زبالة وبالكاد عم ياخد نفس. قال لي هيك أحسن؟ إنه هيك صار عاجبكن منظر نهر بيروت؟ نهر زبالة؟ يومتها ما كان في تمساح غيري. فيك تخبرني كم تمساح صار عندكن بالبلد اليوم؟ فيك تخبرني أنا شو كنت أذيكن؟ ما حدا أذيكن قد ما عم تأذوا حالكن. روح خبر إنه مش كل التماسيح مثل بعضها، نحن تماسيح عايشين والمي فوقنا، وانتو تماسيح والمي ماشي من تحت منكن يا حوش. هذا رأيي، فكر فيها.